Bonsoir, bonsoir et bienvenue. في هذه الحصة هذه غادي نشوفوا لا ليكسيك تيماتيك ليجيين النظافة والوقاية الصحية. غادي نقراو هاد لي زيكزيرسيس اللي عندنا في الصفحة 116 117 نجاوبوا عليهم كما دائما مع ما يكفي وما يلزم من الشروحات. سيل فو بلي ديروا بارطاج، ابونيفو الناس اللي كيتفرجوا لينا بزاف كتار ديروا لايك، كتبوا كومونتير، ميرسي. الوغ نبداو نقراو هاد التكست اولا. Une bonne hygiène est devenue essentielle à notre vie. Il faut suivre quotidiennement un ensemble de règles afin de réduire les infections, les intoxications ou les contaminations. En effet, il faut avoir des gestes essentiels pour conserver une bonne hygiène, aussi bien corporelle que vestimentaire. Et ce sont des habitudes à prendre dès le plus jeune âge afin de réduire le contact avec les bactéries. Hygiène corporelle, se laver les mains correctement, se brosser les dents après chaque repas, prendre un bain régulièrement. Hygiène vestimentaire, changer ses sous-vêtements et ses chaussettes quotidiennement, changer ses habits quand ils sont sales. Parmi les choses qu'il faut faire pour que notre présence parmi les autres soit agréable, c'est de se parfumer afin de sentir bon et de garder toujours un mouchoir à portée de main pour se moucher. Une bonne hygiène est devenue essentielle à notre vie. الوقاية الصحية والنظافة أساسية للصحة ديالنا. هادو دي جيست كوتيديان اللي خص الإنسان يديرهم يوميا باش يمكن نقللوا الاحتمال التعفنات والتسممات والعدوى. En effet, il faut avoir des gestes essentiels pour conserver une bonne hygiène, bien corporelle que vestimentaire. L'hygiène فيها جوج ديال الأنواع، جسدية يعني الجسد ديالنا، نظافة الجسد ديالنا، وديال الثياب فيستيمونتير. وهادو راه عادات اللي خصها تكون عندنا يوميا ونتعلموها من الطفولة المبكرة، لو بلو جون اج، باش نتجنبوا الكونتاكت مع لي بكتيري. عندنا ليجين كوربوريل هي تغسل يديك بطريقه صحيحه، ولينا دابا كلشي كيعرف هذيك الطريقه، خص غير اللي يديرها. اوكي، سو بروسي لي دون، تغسل سنيك بعد كل ماكله، دوش ريغوليرمون بانتظام او موان مره في السيمانه او موان. ايجيان فيستيمونتير، النظافه ديال الثياب هي تبدل لي سو فيتمون ديالك، السوفيتمات التحتانيين والتقاشر يوميا بيان سور ما امكن. changer ses habits وتبدل الثياب ديالك ملي غادي توسخو، حتى هما تبدل الثياب ديالك او موان مره في السيمانه او موان. parmi les choses qu'il faut faire، حتى هما حوايج اخرين اللي خصنا نديروهم باش يكون الحضور ديالنا في وسط الناس مقبول، هو سو بارفيمي، دير مره شويه الريحه العطر، اوكي، باش يكون عندك واحد المقبوليه عند الناس، ويكون عندك واحد المشوار ديما في جيبك باش تستعملو الا بغيت تمسح نيفك باغ اكزومبل. وي. La première question, de quoi parle ce texte? Alors c'est bien évidemment que ce texte l'hygiène. Il parle de l'hygiène. Le texte parle de l'hygiène. Deuxième question, à ton avis, pourquoi l'hygiène est-elle importante? علاش هاد النظافة والوقاية الصحية مهمة بزاف في الحياة ديالنا؟ Car c'est un comportement qui contribue au bien-être. هذا واحد الكومبورطمون اللي خص الانسان يتبناه في حياته الا كان كيسعى لانه يكون عنده واحد الحياه زوينه مقاده، لو بيان-être، هي عايش مزيان اليز، ما عندكش مشاكل في حياتك. Troisième question, combien de types d'hygiène sont cités dans ce texte? هذا التكست هذا مذكورش فيه شحال من نوع ديال هاد ليجيان، دو corporel et vestimentaire. Dans le texte, on cite deux types d'hygiène, corporelle et vestimentaire. يعني النظافة ديال الجسد والنظافة ديال الثياب. Que doit-on faire pour être présentable? اش خاصنا نديرو باش يكون عندنا واحد الحضور مقبول؟ يعني يشوفك الانسان تبان له مقاد، داكوغ، يعني الهندام ديالك هو هذاك، الصورة ديالك هي هذيك. Pour être présentable, on doit se parfumer et de garder un mouchoir à portée de main. وماشي غير هذا الشيء،
ضروري حتى يكون عندك ليجين كوربوريل اي فيستيمونتير، ضروري تكون يعني النظافة الجسدية ديال الثياب ديالك ديال الهندام حتى هي تكون في المستوى المقبول. دون ان تيتر ا سو تكست، اعطي واحد العنوان لهذا التكست هذا واحد السؤال اللي راه خصك تعلم تجاوب عليه، خصوصا هذا السؤال ديما كيكون في لي كونترول و لي زيكزامان. الوغ كنقترحوا عنوان ليجيان اون روتين دو جور، هذا روتين يومي، هذا هو الروتين اليومي اللي خصو يكون عند الانسان. فهنا الاصل في الروتين اليومي هي واحد العادات، واحد الاشياء، السلوكات اللي الانسان كيديرها يوميا بوغ لو بياناتر، باش يطور الذات ديالو ويحسن الوجود ديالو والصوره ديالو، ماشي يسيء الصوره ديالو. Dans la rubrique je retiens, on a des mots et des expressions utilisées pour expliquer ce qu'est l'hygiène. Alors, باش نهضروا على l'hygiène يعني الوقايه والنظافه، عندنا des expressions: infection تعفنات، contamination عدوى، intoxication تسممات، bactéries، hygiène corporelle، hygiène vestimentaire، se laver les mains, laver le visage, brosser les dents, prendre un bain, changer ses habits, changer ses sous-vêtements, changer ses chaussettes, se parfumer, se moucher. Alors هاد les expressions راه habituelles اللي عندكم، غير خصك تكون عارفهم وعارف حتى كيفاش كيتكتبوا. Alors, dans l'exercice, je m'entraîne. La sixième question, on a bar l'intrus. L'intrus هو الدخيل. عندنا واحد لا ليست تماياك فيها 4 الكلمات، هذوك الكلمات كلهم كيتشاركوا في واحد الحاجه وحده نو ما مشروكه معاهم حتى في شي. الوغ عندنا ميكروب، باكتيري، سونتي، مالادي، فينا هي اللي غير داخله تماياك راه هي سونتي. الوغ اون فا لا باغي، حيت هذا ميكروب وهذه بكتيريا. البكتيريا كاين فيها بكتيريات نافعه، مي دابا راه مجموعه مع الامراض. داكوغ، عندنا صابون، شامبوان، شيفون، دونتيفريس، عندنا مواد ديال النظافه، الصابون، الشامبوان، لو دونتيفريس، هذه اللي هي لو شيفون هو الدخيل. ايجيين، بروبروتي، ديزانفيكسيون، سالتي. ايجيين يعني نظافه ووقايه، هذه نظافه، هذه تعقيم، اذا سالتي هي الوسخ، هذه الدخيل. Très bien. Relis le texte et place les mots en gras dans la bonne catégorie. غنعاودو نقراو هذاك التكست وغادي نحاولوا نصنفوا الكلمات اللي مكتوبين بخط واضح في 3 ديال المجموعات. 3 ديال المجموعات شنو هما؟ 3 ديال المجموعات فيهم ريسك بروفوكي بار اون موفيز هيجيين، اسمو هي المخاطر اللي يمكن يتعرض لها الواحد الا كان ما ردش البال مزيان مع هاد ليجيين. وعندنا هيجيين كوربوريل، نظافه ديال الجسد، وعندنا هيجيين فيستيمونتير، نظافه ديال الثياب. نشوفوا الكلمات اللي اون غرا على 3. Voilà pour les risques, on va dire intoxication, infection, contamination, les bactéries. Et pour l'hygiène corporelle, on a se laver les mains, se brosser les dents, prendre un bain, se moucher, corporel. Et pour l'hygiène vestimentaire, on a changer ses sous-vêtements et ses chaussettes, changer ses habits vestimentaires, se parfumer. Dans l'exercice 8, on a constitué un texte avec les mots suivants. On a le texte, on a des mots et des expressions qu'on doit utiliser ici. Alors, on a pour avoir une bonne, شي حاجة زوينة، عندنا هنايا une bonne haleine، إذن هذه فيها بعدا شي بون ما غاديش نعاودو نستعملوها. Alors اش غنقولو؟ une bonne brosser les dents, une bonne carie, une bonne hygiène. Alors غتكون une bonne hygiène. Ce n'est pas un bon repas parce que repas راها masculin. Il faut. Alors il faut خص يكون بعد منها فيرب. هنايا فين هما لي فيرب؟ عندنا كاين هو se brosser les dents، كاين هنا. Après chaque quoi? Après, alors chaque repas. Afin de éviter. اش خصنا نتجنبوا؟ شنو اللي ذكر هنا؟ عندنا اش اللي غنتجنبوا؟ نتجنبوا هاد لي كاري ونتجنبوا هاد اون بون الين. Alors, elle dit une bonne, allez, bonne, ما خصناش نتجنبوها bonne. Alors, غنتجنبوا les caries. يعني سوسة. Et aussi pour avoir باش تكون عندنا une bonne haleine. C'est quoi une bonne haleine؟ هو النفس، الريحة اللي كتخرج من الفم. تكون عندنا ريحة زوينة إلا كنا كنغسلو سنينا ديما. Voilà. Alors voilà, pour avoir une bonne hygiène, il faut se brosser les dents après chaque repas. خصنا نغسلو سنينا إلا بغينا نكونو بصحة جيدة من بعد كل وجبة. Afin d'éviter les caries، باش نتجنبو السوسة، تسوس الأسنان. Et aussi pour avoir une bonne haleine، باش يكون عندنا واحد النفس زوين، النفس اللي كيخرج من الفم. Alors عندنا هنايا واحد الشبكة.
شبكه ديال لي مو كروازي، وغنستعملوا فيها هاد لي زيكسبرسيون وهاد لي فيرب اللي عندنا هنايا. داكور باش نعمروها. غادي نبداو هادو حيت هادو ساهلين فوالا واضحين. هادي باديه باش بوحدها اللي كاينه، هادي كتبدا بالسي بوحدها اللي كاينه، وهادي كتبدا بان بوحدها اللي كاينه. الاخرين غادي يوليو ساهلين. من بعد منها غادي نديروا هاد الكلمات اللي بادين بسو وراهم ساهلين وواضحين. بخير حتى هما الاخرين كلهم ساهلين. غنشوفوا غير الكلمه باش كتبدا، ما عندناش شي كلمات متقاطعه بزاف. الوغ سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده صادقا، كنتمنى لكم الاستفاده. بارطاجي، ابونيفو، لايك، كومونتير سيل فو بلاي. الاساس قراو مزيان، اجتهدوا مزيان. او revoir.